أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فلاقتحم فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. فك رقبة أو أو إطعام فك في جو فك أو عق- رقبة فك فك رقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. أو أو إطعام في يوم من ذي مسغبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. أو إطعام في أو إط يوم मोटा करें और कलकला करें. أو أو إطعام إطعام أو إطعام أو إطعام أو إطعام في أو يوم हमजा साफ أو पढ़े. أو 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 إطعام أو إطعام أو إطعام أو أو إطعام في يوم في يوم ذي ذي مسغبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. أو أو إطعام في يوم ذي مسغبة. يتيما ذا مقربة. يتيما ذا مقربة. أو مسكينا ذا متربة. أو مسكينا أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
أولئك أصحاب الميمنة أولئك هم أصحاب أولئك هم أصحاب الميمنة أولئك أصحاب الميمنة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة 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 والذين كفروا راموٹا کریں والذين كفروا والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة عل- ع- عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة نار مؤصدة نار مؤصدة نار مؤصدة نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة जी दोबारा शुरू से पढ़े بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فلاقتحم العقبة فلاقتحم العقبة فلاقتحم العقبة فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة وما أدراك ما العقبة عقبة عقبة قف موٹا کرے عقبة عقبة شاباش فك رقبة فك فك رقبة فك رقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة أو إط أو إطع أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة أو مسكينا ذا متربة أو مسكينا ذا متربة
أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. أولئك هم أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة والذين كفروا والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة. عليهم نار مؤصدة